عادي عادي ما في شيء، اول ما جيت انا صور من هيك ما جيت. خلي يصور. تطلع على الشاشة. Yok. Yok yok. İşte bu çocuklar işte bak işte. Bak çok çok çok. Abla بعدي هسه يعني كده عشان يصور الصغار، بعدي بنتي. لا شحاطة لا شيء. عشان يعملوا لي ياخذوه. شو بدك احسن منك يا محمد؟ محمد ايش؟ العلي. محمد العلي. إيه، مشان ايش جيتنا هنا؟ من الحرب والله، زواج بسوريا. ها؟ بامبا بامبا. إيه، اي ساكن اشقد جيتنا هنا؟ ايش صرنا يومين. ساكن يومين. لا اكل لا شرب لا مصاري، بالشوارع تنام. إيه، كم عائلة هون؟ في اربع عائلات هون. اربع عائلات. إيه. في غيركن هون شيء؟ كانوا في عالم وراحوا، ما بعرف وين راحوا. راحوا لغير موضوع. ايه. ايه yardım ايش يسوكن yardım؟ يا اكل شرب حليب حفوضات، مصاري ما في، شغل ما في، عمل ما اكل شرب حليب حفوضات بيت yardım ما في، كله ما في. اقعد يا أبو. Çend ailelerle geldi? Çend العيلة كم واحد؟ أربع عائلات هون. چار عائلة. خمسة، خمس عائلات. خمسة خمسة. بينش عائلة. شو في نظام كودي وفي. إيه، ايش السبب ما تروح الخط؟ ما في، احنا لو في بيت نشتغل، بس ما في بيت، ما في مصاري تناخذ بيت، ما في عندنا مصاري. لو في عندنا مصاري ناخذ بيت تنشتغل ونطعمي حالنا.